السلام عليكم. حلقتنا النهارده ردا على التعليق اعرف نوع بشرتي ازاي. اولا معاكم الدكتور احمد السعداني، لاول مره تتابعني صيدلي اعمل لي فولو ولايك. هقول لك النهارده ازاي تعرف نوع بشرتك. مبدئيا عندنا 4 انواع للبشره: بشره عاديه، بشره جافه، بشره دهنيه، بشره دهنيه او بشره مختلطه مايله للدهنيه. تمام كده؟ البشره العاديه بتتميز بايه؟ بان افراز الماده الدهنيه بيكون فيها متوازن، فبالتالي بيبقى فيها ترطيب لاطول فتره ممكنه. المسام بتاعتها بتبقى ضيقه، ما بيبقاش فيها حبوب شباب، بيبقى الجلد بتاعها رقيق وبيبقى ناعم. دي للبشره العاديه. البشره الجافه المشكله اللي فيها ان افراز الماده الدهنيه بيبقى فيها قليل، فبالتالي بيحصل فيها جفاف، ما بيبقاش فيها ترطيب، بيظهر فيها العلامات والخطوط التعبيريه، بتبقى اكتر عرضه للشيخوخه. دي بالنسبه للبشره الجافه. البشره الدهنيه بيبقى انتاج الماده الدهنيه والافرازات الدهنيه بيبقى فيها كتير، فالجلد بيبقى سميك، تحس ان الجلد بيلمع، بتبقى اكتر عرضه لحبوب الشباب، بتتاثر بالتاثيرات الهرمونيه، بتتاثر بالضغط النفسي والعصبي لو استخدمت ادوات ميك اب مش كويسه على البشره. ده كده بالنسبه للبشره الدهنيه. البشره المختلطه بيبقى جزء منها عادي زي كده، والجزء ده بيبقى دهني، اسمها تي زون، ده عادي وده دهني، فدي بشره دهنيه او مختلطه مايله للدهنيه. هنعرف برضو تاني ازاي لو عملنا كده بشرتنا ناعمه عاديه ما فيهاش اي مشاكل، ما فيش افرازات، ما فيش قش، تبقى بشره عاديه. عملنا كده والبشره جافه وبتطلع قش، تبقى بشره جافه. عملنا كده وطلع معانا افرازات دهنيه، بشرتنا دهنيه. كده عادي والمنطقه دي اللي فيها افرازات دهنيه بس، كده البشره مختلطه مايله للدهنيه. اعرف نوع بشرتك عشان تقدر تختار الروتين المناسب لكل بشره. انا منزل حلقات عن الروتين المناسب لكل بشره بالمنتجات باسعارها، ومنتجات اقتصاديه هتساعدك كويس جدا لاختيار الروتين المناسب للبشره بتاعتك. اوعى تنسى تعمل فولو لايك وتدعي لي دعوه كويسه. شكرا.